السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين؟ كي دايرين مع هذا الجو؟ كي دايرة الحياة؟ كي دايرة الاوضاع؟ كي دايرة مع الصحيحة؟ كي دايرة العائلة؟ كي دايرة الوليدات؟ كلشي لاباس بخير؟ ايوا اش كتعاودوا؟ طمنوني عليكم. شحال هادي ما هضرنا وشحال هادي ما زعما ما جبدنا شي موضوع، ما هضرنا في شي حاجة. صراحة والله الا توحشتكم بزاف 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 بزاف. رجعنا ان شاء الله، ورجعنا زعما مزيان ان شاء الله. هاد الرجعة هادي ان شاء الله غادا تكون زوينة، وغادا نرجعوا بطاقة اللي حسن، ونرجعوا مزيان، وغادا نبداو نبارطاجيو اكثر فاكثر فاكثر. الا ربي سبحانه وتعالى يسر لنا الامور وكل شيء، راه ديما ان شاء الله نبقاو نبارطاجيو معاكم ان شاء الله باذن الله. في الفيديو اللي كان قبل كنت قلت لكم ان vraiment كانوا طارين شي حاجات اللي خلاوني ما نبقاش active في يوتيوب. الاسباب كثيرة بزاف، وكانوا طراو شي مشاكل كثارين، ويعني فهمتوا داكشي ماشي كان ماشي غادي يخليني او غادي يحفزني انني غادي نقلو هكا des فيديوهات، حيت vraiment كانوا طارين شي حاجات اللي خايبين، وانا باقا ميقنه اني غادا نعاود لكم هادشي. صراحة هاد الفيديو دابا بغيت غير نطمنكم ونقول لكم راه ان شاء الله راه باقي غادا نلوح فيديوهات، وهذه ماشي هي النهاية، بالعكس هذه بداية جديدة، فرصة جديدة باش اننا نزيدو بواحد الطريقة اللي هي احسن، نوليو active كثار، نلوحو فيديوهات كثار. دابا راه يلاه لحت فيديو ما كاملش باقي لا شي 2 سيمانات ولا 3 سيمانات، عاودت لحت دابا هذا الفيديو هذا. بغيت غير نشرح لكم ونفهمكم. شوفوا راه الصراحة راه اي حاجة كيديرها لينا الله في حياتنا الا انها عندها سبب، وسبب اللي غادي يخلي لينا واحد الحاجة في حياتنا. واي ابتلاء فراه ربي عارف علاش نزلوا علينا، واي مشكل اليوم نتوما فيه فراه ربي غادي يدير ليه مخرج، وربي غادي يسر الامور، وربي غادي يخرجكم من ديك المحنة. وما تنساوش ان مع العسر يسرا، وان مع العسر يسرا. راه غير ذكروا الله وصلوا صلاتكم وتقربوا من سيدي ربي، ربي راه ما كينسى فينا حتى شي واحد. ومن هنا نيت نبغي نقول لاي واحد اليوم كاين في شي مشكل، شي حاجة ما بغاش تيسر ليه، ما تقبلش في شي حاجة، ما تيسرتش ليه شي حاجة، راه فيها خير وباقيه شي حاجة زوينة جاية للقدام. داكشي علاش ربي حيدها لك اليوم باش يعطيها لك من بعد، والا عطاها لك اليوم ما غاديش تحس بيها، ما غاديش تحس بها اكثر من الا عطاها لك من بعد. ربي راه عارف الوقيته المناسبة. وما تنساوش ان اليوم الا كنتو في شي مشكل راه كاين العوض ديال الله، كاين العوض ديال الله، ضروري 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 ربي ما غادي يفاجئ عليكم. ما تنساوش صلاتكم، ما تنساوش الذكر ديالكم، ما تنساوش القرآن ديالكم، ما تنساوش العبادات ديالكم، ما تنساوش الصدقة. الصدقة مهمة بزاف، تصدقوا ولو غير بالقليل. راه ربي راه كيشوف فينا كاملين، ربي راه مطالع بالقلوب ديالنا كاملين، وما كاينش ما كاينش ما كاينش ما احسن من انكم تعاودوا سيدي ربي. ربي راه حسن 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 انكم تعاودوا سيدي ربي، راه حسن 100 مرة من انكم تعاودوا لشي انسان واحد اخر. ملي كتعاودوا سيدي ربي، ربي كيسمع ليكم، كيفهمكم. ربي عمره ما غادي يمل من الكلام ديالكم معاه، بالعكس ربي ديما غادي يبغيكم تجيو عنده وتلتجئوا ليه وتكونوا بين اليدين ديالو وتطلبوا الرحمة ديالو. الصراحة اي حاجة اليوم حنا فيها خايبين، والا وراه العوض ديال ربي سبحانه وتعالى غادي يجي واحد النهار، وربي باقي مكتب علينا بزاف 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 ديال الحوايج زوينين ان شاء الله باذن الله. انا اليوم راه كنمونطي لكم هاد لا فيديو هادي. اليوم راه الجمعة، الناس اللي مشات للجمعة، سعداتها والله. صراحة الصلاة الدريات مهمة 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 بزاف، واللي عنده شي امتحانات الوطني قرب، الجهوي قرب، الله يسهل على الجميع. اللي كدوز من شي حاجة خايبة ولا اللي كيدوز من شي حاجة خايبة الله يسر ليه الامور. واي انسان اليوم خرج من حياته شي انسان اللي كان عزيز عليه وكان كيقول لا داك الانسان راه مشى ليا من حياتي وما عرفتش علاش، داك الانسان كان عزيز عليا، وداك الانسان الوحيد اللي كان كيفهمني، وداك الانسان هو اللي كان كيحس بيا، عرفوا ان راه فيه خير، حيت ربي بوحديته اللي كان عارف داك الانسان شنو يعني كيقول من وراك في ظهرك بزاف ديال الحوايج، فهمتوا؟ يعني ربي اي انسان كيخرجو من حياتنا والا ربي راه عارف، وربي راه عنده الحكمة في اي حاجة، ربي راه عنده فيها حكمه اللي كبيرة بزاف. يعني الانسان عمره ما يبقى يقول لا راه انسان خرج ليا من حياتي وهذاك الانسان عزيز عليا، ربي راه عارف مزيان كل واحد وعارف النية ديال كل واحد. وكان داك الانسان نيته مزيانه، وكان داك الانسان فعلا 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 يعني انت عزيز عليه، راه ربي ما كانش يعني ربي غادي يخرجه لك من حياتك، بالعكس. ولكن الحياة هكذا دايرة، فهمتوا؟ اخذ وعطاء، خصنا نعيشوا هكا بحال هكا مع الحياة. ما تنساوش الذكر ديالكم، ما تنساوش الصلاة ديالكم، ما تنساوش الاستغفار، مهم الاستغفار بزاف، خصوصا اليوم الجمعة. ما تنساوش التقرب ديالكم من الله، عاودوا الله سبحانه وتعالى. ونبغي نقول لكم شكرا بزاف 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 على التعليقات ديالكم، شكرا بزاف على les likes ديالكم. ما تنساونيش من les likes، ما تنساونيش من les commentaires الزوينين، تحفزوني باش نرجع ان شاء الله بقوة. ما تنساونيش من الدعاء ديالكم. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، الله يسهل الامور على الجميع. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. ما تنساوش like، subscribe، وشي commentaire يكون زوين باش تزيدوا تشجعونا.